Coucou سلام. اليوم حنحضروا مع بعض الملسوقه. هي طبق ب les feuilles de brick، تشبه الباستيلا. Donc بسم الله على بركة الله نبداو مع المقادير. واش عندنا؟ عندنا le blanc de poulet اللي نطيبوه dans une petite sauce ب les épices مع البصله ونفتوها par la suite. عندنا des œufs، عندنا fromage blanc، fromage râpé اللي حاب يزيدو زيادة facultatif. عندنا شوية persil haché، معدنوس مقطع. عندنا شوية بطاطا نقليوها. عندنا بصله كبيرة ولا deux moyennes. عندنا شوية زبيب، انا نحب نعطي un côté sucré la recette. ونجوزو les épices. Donc عندنا ملح، فلفل ابيض ولا اسود اللي كاين، عندنا سكنجبير، كركم، شوية une pincée de cumin كمون و une pincée de كرويه، وعندنا شوية زعتره اللي حاب يزيدها pour parfumer la sauce. نطيبوا الكل بزيت الزيتونه. Donc نحط مقدار صغير، ملعقتين زيت زيتون في المقله تاعي، في la casserole تاعي ولا la marmite. نجي نحط البصله تاعي على الزيت. نجيو نحطو le poulet تاعنا coupé en petits dés على البصله. Sinon vous pouvez le mettre le blanc de poulet تاعكم entier كي طيب vous l'émiettez كيما تحبوا. Bien épicé. نحطو التوابل تاعنا، ملح، فلفل ابيض او اسود، شوية كروية رشه، كركم يعطيها لون شباب، سكنجبير le gingembre يحب ال poulet، رشه كمون تابل، وشوية زعتره pour parfumer herbe aromatique. نخلو الكل يطيب. نحطولو قدر كاس صغير ماء، un petit verre d'eau باش يطيب فيه. هذاك هو la sauce تاعنا، يعملنا la sauce. وسر بنة الملسوقة تاعنا راهو في la sauce، لا كانت bien épicée تكون روعة. الملسوقة تاعنا donc ندوبو الزبدة ونجيبو ورق ديول تاعنا هنايا، ندهنوهم مليح بالزبدة. نديرو 2 à 3 feuilles من تحت، ندهنوهم مليح باش يجو croustillantes. نجيبو ال poulet تاعنا هنا نكونو فتتناه وصفيناه من la sauce، نكسرو عليه البيض، نزيدو عليه معدنوس، نزيدو عليه زبيب، نحطو عليه طرف فرماج، نخلطو الكل. نجو نحطو la farce تاعنا pardon في وسط الملسوقه. انا j'ai fait ملسوقات individuelles donc sur un moule تاع les gâteaux، il a la forme تاع les petites ملسوقات. Voilà donc je mets bien ونجي نغلق عليهم الملسوقه تاعي comme ça. بسم الله. وين مخصوصة زبدة نزيدو لها. Voilà باش تجي bien croustillante. On plie bien, on ferme tous les côtés. نعاود نديرها على شكل مدور et je la remets dans le moule تاعها. Voilà نحطو لها مليح الزبدة من فوق باش تطيب في ال four bien dorée. نكمل بقية الكمية ونرجع مع بعض. تزيد لها des cubes de patates frites، تزيدها مع la farce. نصنع معكم une deuxième. لازم الزبدة تكون partout, une fine couche, mais لازم تكون partout pour le croustillant. زبدة حيوانية طبعا، ماشي مارغرين. نزيد نحط لها زبدة على الوجه pour la faire dorer. Voilà، نكمل الكمية. طبقة الملسوقة الفردية في صحن التقديم. صحة وراحة عليكم، صحة فطوركم، سلام سلام.